هيدا الشهر كانت الانتخابات الأمريكية. مش ضروري نقول قديش تأثير نتائج الانتخابات كبير على باقي العالم، بس السلطة بلبنان تحديداً تلحق شو بيصير بأدراج الكونغرس الأمريكي وبالبيت الأبيض حرفياً وبتكت صدورها. اليوم رح أحكي عن كيف أطراف وأشخاص متحكمة بالبلد مثل العونية، حزب الله، بري وغيرهم كتار ركعتهم مجرد اقتراحات قوانين بمجلس الشيوخ الأمريكي. رح نبلش سرد الوقائع بفضيحة جزار الخيام عامر الفخوري. بال 2019 قرر يرجع على لبنان المجرم يلي كان يدير معتقل الاحتلال الإسرائيلي بالخيام، ويلي شارك بقتل وتعذيب لبنانية كتار على مدى سنين طويلة قبل ما هرب على أمريكا وصار مواطن بولاية نيو هامشير. سلطة المقاومة بالممانعة وقفته، وبلشت الحجج إنه ما فيهم يعملوا شي بسبب مرور الزمن وغيرها من الحجج يلي ما نعت حدا. فجأة ب 17 أذار فلتوا قاضي معينه حزب الله للفخوري بتنسيق كامل مع السلطات الأمريكية، واجتوا وفاة مارينز أخدته من السفارة بعوكر مباشرة. نصر الله طلع وقال ما كان معه خبر، قال عرف من الإعلام. سمعت الخبر من وسائل الإعلام، شاهدته على التلفزيون. وقت القاضي تبعه فلته، قاضي اللي هو معينه وهو بيتحكم فيه. مش بس هيك، طلع دونالد ترامب وشكر حكومة الممانعة على تعاونها بإطلاق سراح جزار الخيام من قبل قاضي حزب الله. So I'm very grateful to the Lebanese government. They worked with us. مثلكم كتير حيرني هالموضوع. من أي متى بيرضخوا أبطال المقاومة بهالسهولة بلا أي شيء بالمقابل؟ لقيت الجواب على ويب سايت الكونغرس الأمريكي. مشروع قانون مقدمه سناتور جمهوري اسمه تيد كروز مع سناتور ديمقراطية اسمه جين شاهين. مضمونه لمشروع القانون إنه الولايات المتحدة رح تعمل بالمثل أي شخص أو مجموعة متورطة بخطف أو توقيف مواطنين أمريكية. هيدا المشروع القانون تقدم 21 يوم قبل ما فلت حزب الله عامر الفخوري. فيكن تقولوا لي ثاقبت، وبالكن يمكن معكن حق، بس خليني أخبركن شو صار بعد كم أسبوع بس. بيطلع النايب البلطجي العوني زياد أسود على التي في وبينشر عرض حزب الله وبيقول قصص مثل مجبورين نسلم سلاح تمن جوع. مش عفيك تضلك حاملة بارودة ايه وشعبك جوعان، بدك تنقي. بدك تحملي بارودة، بده يكون شعبك مرتاح، عنده شغل ومنه جوعان، ما حدا عم يلعب فيه. اف هذا كلام كبير. وقصص تعودنا نسمعها من أعداء الحزب، مش حليفه الأول يلي جابلن رئيسهم رئيس جمهورية لبنان بالقوة. كان مفاجأة هالقلب 380 درجة. فقلت يا جينو فوت شيك هالكونغرس ويب سايت، بركي صاير شي ومش منتبهين له نحن. لقيت انه تيد كروز هالمرة لحاله مقدم مشروع قانون تاني، وما كانوا حاطين مضمونه لهالمشروع بس عنوانه كان عبارة عن انه حيالله شخص influenced يعني مؤثر بحزب الله في يتاخد اجراءات بحقه. كلمة influence تفتح المجال على كل السلطة بلبنان، مش بس يلي بيدعموا الحزب بمصاري او معنوية، بس مجرد بيتأثروا فيه. هيدا المشروع تقدم أيام قليلة قبل ما زياد أسود وجوقة الأبواق على الأو تي في تفتح جبهة على حزب الله فجأة بعد 14 سنة جواز مارونة. إذا بعدكم مصدقين إنه 2 زائد 2 بيعملوا 5 مثل ما هن بيقولولنا، مش 2 زائد 2 بيعملوا 4، خلينا ننقل على نبيه بري وقرار الثنائي مش بس بالاعتراف بإسرائيل بس بالقعدة معهم على فرد طاولة بالنقورة. أول سبتمبر اجوا عقوبات على وزيرين مخلوعين، علي حسن خليل ايده اليمين لبري ويوسف فينيانوس من جماعة فرنجية. بعد أقل من 4 أسابيع طلع بري وبشرنا انه بده يروح ركض يتفاوض مع إسرائيل بعد ما صار له الموضوع منيمه أكتر من 10 سنين. شو هالصدف عن جد يعني. باي ذا واي بري ما استعمل كلمة عدو بمؤتمر الصحفي تبعه يلي عمله عن مفاوضات مع إسرائيل، هاي بس FYI يعني. إذا بعدكم مش مقتنعين إنه سلطتنا الفاشلة تسمع كل كلمة من أمريكا دايماً، رح نوصل على آخر كم أسبوع والعقوبات على جبران يلي عملت زلزال بلبنان. جبران صار له سنين بيقول إنه هيدا لتلتة بس قدرنا نعرف إنه المدافعين تبعه ببيت الأبيض ما بقى يقدروا يهدوا دونالد ترامب، ونزلت العقوبات بس مش لأن بيطاحوا لحزب الله بس لفساده. مستندين على الماغنيتسكي أكت مش على صلته بحزب الله. جيبيه دغري طلع كذب، بس بسرعة البرق السفيرة الأمريكية بلبنان برهنت إنه كان عم يكذب.
وما في إلا يومين طلع على الحدث إذاعة موالية للسعودية وقال إنه بده سلام مع إسرائيل، قلل من احترام الجيش اللبناني وبعد حاله قد ما فيه عن حزب الله، بإشارة واضحة إنه 180 درجة برم عن آخر 15 سنة من خطاباته ومواقفه. فاليوم وقت كلاب السلطة كانوا يتهمونا إنه نحن عملاء لأنه كنا نجيب سندويشات بالمظاهرات، طلعوا هن العملاء، بيسمعوا الكلمة بتكتها من الأمريكان ومن غيرهم كتار، وبغيروا موقفهم بمجرد executive order واحد أو مشروع قانون يلي ما بحياته كان صار قانون بمجلس الشيوخ الأمريكي. خبروني مين العميل؟ شباب وصبايا شبعوا من فسادكم وفشلكم؟ أو قرطة الصوص بيسمعوا كلمة سفارات وحكومات أجنبية مثل الشطورين وقاعدين بيتغدوا مع الإسرائيلية بنفس الوقت اللي عم يركبوا ملفات عمالة لشباب وصبايا لبنانية؟